الكشخه. شكرا شكرا. عليكم السلام يا عيني، تعال يمي، ليش بعيد؟ احتراما لك. شنو؟ احتراما لك. امي وابويا انت، تعال يا عمري. الله يسلمك امي. طول وجهك. الله يسلمك امي، الله يسلمك. عمري تعال. لا تعال، شوف انا مقدره احترامك، على عيني وعلى راسي، okay؟ الله يسلمك، على راسي. شنو انت بقد ابني. على راسي. فدوى وجهك وسالم راسك، وتدري شنو يعني انت احلى شيء صار وياي. نعم. يعني تخيل ولد مثلك وسيم وانيق وجميل وهيك يقول احتراما الك انا ما اصير قريب. شكرا شكرا. شنو اسمك؟ اسمي علاء الدين. علاء الدين، ايش قد عمرك؟ 14 سنة. شاقة. أيوة. لا انت مو بقد ابني، ابني اصغر مني. على راسي. ما مبين عليك. على راسي والله. وقف، تعال، يا مواليد؟ مواليد 2010. صدق؟ شو بسرعة كبرت. والله شو اسوي؟ حلوة النعومة. عادي. حل العالم انت. لا لا، الحمد لله، اشكر شيء صحة وعافية، مو كل شيء طول. يا عمري، صحة وعافية ان شاء الله. يعني أنا بيني وبينك ايش كم سنة؟ لا اكبر منك. 28. 28 الظالم؟ ما اتذكر والله، بس ما شوف هستوني هنا كنا متراضين، ترى عادي نتزاعل. لا لا لا. شوية حمزة يقول انت بعيد ما طالع ويانا. تمام. هسه ترى نتزاعل. نعم انا شنو 28؟ ما اعرف والله، ما ادري. لو تصغرني هسه لو هسه ازعل واعوف حتى الحلقة ما اختمها. اعطيك 24. عافية عليك بطل، زيدها سنة. 25. بطل، عافية عليك. لا. فدوى وجهك، شنو هاي يا ربي، صحة وعافية. شكرا شكرا. زين احكي لي شنو هنا دا يقولون عندك شعر. اي نعم، عندي شعر، اي. تعال شوي بس، تعال تقرب، فدوى وجهك ولاحترامك، انا كلش خجلانة والله من انا الاخجل والله. عينك. زين شنو الشعر الحافظة؟ يقول: هلي وناسي وحزن قلبي وموالي وشعر شعبي، قصايد والعمر كلمة، حبيبي وكيف والتعب منكم. يقول: ما شلتوا للقمر وياي، ما غنيتوا للسكة البعيدة وياي، بديت أكره منايركم ولا أحبكم، عمر الراح مذبوح بجناسي. عمر الراح مذبوح بجناسي. الله. الله يسلمك. الله، هاي شنو الابداع؟ الله يسلمك. شنو الابداع؟ الله يسلمك. اتذكر اول مرة من قال اسمي دقات قلبي بكل مكان بجسمي. الله. حلو؟ اي حلو. عجبك؟ اي نعم، ايوه. بعد قلب اشتعل بلكت يشوفوك، ينشاف الهوى من يصير دخان، صرت للمال اي موضوع عنوان، الكان يحبني لا يمكن ولا كان. الله. لا شعرك احلى من شعرك. لا يعني زين. شعرك احلى من، اطلب مني طلب. اقري لي شعر المطوري. المطوري؟ هن ذني كل المطوري. لا، اكو واحد هذا ايش قد ما مال اي. هذا مو للمطوري. لا. هذا صايرة بي غلط السالفه، هذا لمحمد كوثر. اقري. نقراه؟ حافظه وياي شوية نقراه سوا؟ لا والله ما حافظه، بس أنا حكايتين ثلاثة، ما حافظ؟ إيه، لا والله. انا حقرا واذا انت حافظ انت جاوب. تمام. حلو، تعال شوية نقرا سوا. شاعر شو يقول؟ يقول: بكثر ما حاب اسمك وعشق عيونك، وياك التفت لمن يصيحونك، اكو بقلبك سواد مطوخ عيونك، واكو بنيتي بياض ابيض من سنونك، واكو شامة برقبتك من يرخصونك، تغليك وتغليهم اللي يشرونك، يا مي يا عذب يا ما ادري شلونك، بدا جبتك انطيتك للي يعطشونك، لكن سم بقلبهم من يشرب. الله، صح لسانك. لا صفقولي، والله صفقولي، يشجعوني. إيه، انا والله مش شو كل الهلا بيك. الله يسلمك. نورت. شكرا، نور نورك، نور قلبك. اشوفك. الله يسلمك، احنا نشوفكم سنة جديدة. الف هلا.